الآن أدعو القارئ إبراهيم شكري حفظه الله فليتفضل ويقرأ علينا القرآن بصوته الحلو وينور قلوبنا وأذهاننا بتلاوة القرآن. أطال الله أمور الشيخ ويرفع قدره وشانه. إبراهيم شكري حفظه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير
وورث سليمان وداود وقال وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى قالت نملة أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا
وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين لا والله أكبر
ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك صدق الله العظيم.